أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وورث سليمان داود وقال يا أيها
إن هذا لهو الفضل المبين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت
لا يأتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى لا يأتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم لا يأتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا قوله
مضاحك من قول ذا فتبسم ضاحكا من قول ذا وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى فتبسم ضاحكا من قول ذا وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك فتبسم ضاحكا من قول ذا وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى فتبسم ضاحكا من قول ذا وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك فتبسم ضاحكا من قول ذا وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى وأن أعمل صالحا ترضاه وأن أعمل صالحا ترضاه
وادخلني برحمتك في عبادك وتفقد الطريق وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من وتفقد الطير وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من لا أعذبنه عذابا شديدا أو لا أذبحنه أو لا يأتيني بسلطان فبكت غير بعيد فبكت غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ
فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين فمكث غير بعيد فقال أحط بما لم تحط به وجئتك من سبب وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ألا يسجدوا لله ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ألا يسجدوا لله ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ألا يسجدوا لله ألا يسجدوا لله الذي يخرج
سبأ في السماوات والأرض ويا صدق